من هادو درت هادي البنات. هاد البيتزا غتجي ناجحة معكم 100%. عندي كيلو ديال الدقيق، اي دقيق عندكم البنات، 3 العواشق كبار ديال الزيت البلدي ولا الزيت اللي عندكم، شوية سكر سنيده، الملح تتبقى على حسب العائلة، الزعتر البنات، اوريغانو غير تنسى من اللي بغاة، خميره البنات، حبيبات. دابا غنعجنها بالماء وغنكمل لكم السر ديالها. البنات انا دلكتها دابا مزيان، بقى لي ندير لها شوية الزيت. دابا دلكتها ودهنت ليها شوية الزيت، غنغطيها نخليها تخمر المرة الاولى على الطريقة الايطالية. كنقول لكم كيخلوها تخمر المرة الاولى وتحيدوا منها الخميره، والثانية تحيدوا منها الخميره، الثالثة كيديروها بيتزا او خبز ولا اللي بغيتو، كتجي معكم ناجحة 100%. اي دقيق تجي معكم ناجحة بهاد الطريقة ملي كتخمر. هانتوما البنات شوفوا العجين كيفاش داير. دابا غنحيد منه البنات كاع الخميره، درتهم كويرات هكا البنات. دابا البنات غنخدمها بالدلاك ونطيبها غير في المقله نص طيبة البنات. الرق هو هذا كما كتشوفوا. البنات هذه نص طيبة نتوما كتشوفوا. البنات هذه غنديرها معكم دابا. البنات ها هي البيتزا طيبتها نص طيبة موجودة، غادي نديرها في ال congélateur، فين ما بغيت وحده جوج غنجبدهم. هانتوما غنديروا قدامكم وحيده. دابا هذه غنديرها غير بالحبق. البيتزا ديالي هي البنات.